السلام عليكم. حابب احكي لكم قصة محامي يعمل هون في منطقة ديترويت. تجي قضايا اختلاس ورشاوى وفساد مالي واحتيال من الجالية العربية والمسلمة هون بديترويت. هالمحامي عنده بنت، وهالبنت وقعت بحب شاب فلسطيني مسلم. وانتهى بها الأمر أنه دخلت بالإسلام وحبت تتزوج الشاب. ولما راحوا عند الوالد قال له مستحيل انت تتزوجي حدا من هول بعد كل الفضايح اللي شفتها منهم. قبل ما نحكي قصة هالشباب وشو صار فيهم، خلينا نكون صريحين يا جماعة. نحن غسيلنا الوسخ مرات بننشر قدام الأجانب بشكل كبير، وبننشر هيك قدام أولادنا، وحتى أولادنا عم بيشوفوا الدبل فيس، عم بيشوفوا الوجهين لأهلهم. لما حكينا من قبل على الاعتزاز بالهوية والسكن حد العرب، اجت بعض المشاركات من أصدقاء عم تقلي نحن عم نخسر هويتنا لأنه عم نشوف الفضايح من جماعتنا، من أبناء جلدتنا. وللأسف بعضهم معه حق، أنا ما بعمم، بس بعضهم معه حق. لذلك بهالفيديو بدنا نحكي عن بعض الممارسات اللي هو بدنا نحن ندفش أنفسنا وندفع أنفسنا لحتى نغيرها ونتحسن ونرتقي بجاليتنا، مش بس من شان الغرب، مشان اولادنا، مشان انفسنا، مشان هذا ديننا، هذا حضارتنا، هذه ثقافتنا. هالشغله تبدا بالتقاقع والانطواء على النفس والعيش بالفقاعه تبعت الجاليه، البابل، اللي هي الواحد بيعتبر انه انا ما ضروري اتعلم انجليزي وما ضروري احضر اخبار وما ضروري اقرا، فانا بس عايش بجاليتي وما بعرف شو عم بيصير ولا عم بروح على مدارس اولادي. وبصير الواحد عايش ولا بهمه شو عم بيصير منفصل عن واقعه، وهذا شغله خطأ. بسموا هالناس هول اللي منفصلين عن واقعهم، الامريكان هون لهم اسم بسموه فريش اوف ذا بوت، يعني هذا الزلمه بعده طازه طالع من قارب. ولانه من زمان كان الناس يجوا على القارب على امريكا، وان كان قاربه او طيارته وصلت على امريكا من 30 سنه، لكن هالزلمه بعده اف او بي، فريش اوف ذا بوت، لانه بعده ما عم يحتك ابدا مع واقعه. بتشوف بعض الناس اللي هن ممكن يشربوا من بئر الغرب ويرموا فيها حجر، فبتلاقي اخونا او اختنا عايشين على الفود ستامبس، على بطاقات المساعده الغذائيه من الغرب. مثل ما بقول مثل، بيشرب من بير بيرمي فيها حجر، بيقعد بقول كفار لعنهم الله وبسبهم وهو عم ياكل من خيراتهم. بعض الممارسات مثل تلاعب واحتيال على قوانين الضرائب، تلاقي واحد عم بغش بس لحتى يعني بقول لك انا ما بدي ادفع الضرائب لانه عم يدفع لكفار. طب اخي ليش عايش بين كفار؟ روح طلع من هون. بتلاقي ممارسات بشعه اللي هي التلاعب على نظام التامين، على الانشورنس. فواحد بحط تامين على سيارته، بيرجع بيعمل حادث مدبر مع سياره تانية لحتى يصلح سيارته على حساب شركات التامين. بتلاقي اخبار اطباء عم يستغلوا مهنتهم والشرف المهني، شرف الاطباء، لحتى يوصفوا أدوية فيها مخدرات لمرضى لا يستحقونها بس لحتى يعني يروجوا لمخدرات. وتخيل قديش شغلة مزعجة لما تشوف الأخبار أنه فلان العربي أو المسلم أو حتى واحد من جماعتك هو عم يعمل هيك. تسمع بالأخبار محلات وأشخاص بيكون عنده فود ستامبس، الحكومة الأمريكية عم تعطيك بطاقة لحتى تشتري فيها حليب لأولادك أو خضرة أو فواكه أو لحم، بروح بيشتري فيها دخان، بيشتري فيها لوتري، يصير في غش وتلاعب من المحل ومن الشخص نفسه. النقطة يا أخوانا باختصار شديد أنه جاليتنا وحضارتنا وثقافتنا عنا كتير إشياء بيتمناها الغرب، وعنا كتير إشياء لحتى نضيفها على الفابريك، على النسيج الاجتماعي هنا في الغرب، لكن عنا مشاكل وعنا تحديات لازم نشتغل حتى نشيلها. قبل ما نختم أكيد لازم نعرف شو صار بالشاب صاحبنا وهديك البنت بنت الحلال. الحمد لله المحامي شاف من هذا الشاب أخلاق وشاف شهامة وشاف أخلاق عربية وإسلامية أصيلة، خلته يقول الحمد لله هذا الزلمه غير الزباين وغير الناس اللي هن عم يتعامل معهم. وهلا هن الشباب مزوجين وعندهم اولاد، والحمد لله كانت قصه في الى خاتمه سعيده. النقطه انه اذا ما اعترفنا وما شفنا الاخطاء هذه بالمرايه واعترفنا فيها، فاذا هالمشاكل بس حتكبر ما حتصغر. لو سمحت انشر هالفيديو مع الناس اللي بتعتقد بيشاركوك النظره او بيشاركون النظره انه جاليتنا لازم تشتغل احسن من هيك. ولو سمحت اكتب بالكومنتس اي مشاكل او اي تحديات بتعتبر انه جاليتنا لازم نخلص منها ان شاء الله تعالى، كرمال انفسنا وكرمال صورتنا قدام حالنا وقدام اولادنا، وكمان مشان صورتنا مع الاخرين. ما تفضحون قدام الاجانب يا جماعه. السلام عليكم ورحمه الله.